لله دركم، لله دركم يا ملوك بلاد الحرمين، فيكم حب الخير وأنتم أهل الخير، بكل عزيمة وثبات قد عزمتم أن تكونوا للإنسانية حماة، فخدمتم الكون في كل محن، أعلنتم فخرا دعم الجميع، فرفع الله لكم الذكر الحسن، صيتكم قد علا كل بلاد، أنتم أهل الكرم. يا قنوات الشر إن أردتم علما للإسلام فانظروا هؤلاء ملوك بلد الإسلام، هم أعلام الكرم. أين ساداتكم؟ أين ساداتكم وقت الزلازل والمحن؟ ها هم ملوك الإسلام قد ضربوا أمثلة الكرم، هم الأوائل، هم السادات، هم أصحاب النفوس الكريمة، هم أهل الكرم.